ومن الجانب الثاني عبر أنصار النصر السطايفي عن فرحتهم الكبيرة بتأهل فريقهم، مطالبين الإدارة واللاعبين بالفوز مرة أخرى بالكأس الإفريقية. كانوا رجاله في ال terrain، نشكركم ويعطيكم الصحة، وبربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله Coupe d'Afrique deuxième. اخويا تاهل مستحق بجداره اخويا، حنا عالمي، حنا يسمونا عالمي خويا. والحمد لله مبروك علينا التاهل، وخطره جاية خوتنا مولوديه ان شاء الله، وان شاء الله بربي ان شاء الله نجمع troisième ان شاء الله، ان شاء الله بربي ان شاء الله Coupe d'Afrique خويا، ان شاء الله Coupe d'Afrique ان شاء الله. راني بحيث مانيش قادر نهضر. قريب حبس قلبي، قريب حبس قلبي، كلنا نربحونا نموت. الموت انا نديوها في في الجزائر دينا يا خويا، يا خويا كحلة ليبيا. شوف الحمد لله على ال qualification هذه، ان شاء الله نجيبوا ال Coupe d'Afrique وديو كلش championnat Coupe d'Algérie ديوها.